المبادرة اللي درناه كانت جد مهمه، عطيونا غير المراقبه، لجنة اليقظة المراقبة الاسعار، ها هي لحد الساعة دي عامين باقا ما تفعلاتش. انا كنقول لك هاد المسالة باش دابا شوف. خليك، واش لجنة برلمانية ولا لجنة برلمانية؟ يعني موضوعاتيه طبعا. شوف فاش كتكون الاغلبية راه ما راك عارف. دابا غدا مثلا حنا بغينا نديروا لجنة ديال تقصي الحقائق، bien sûr راك عارف شنو الشروط ديالها. كاين الاغلبية عندها شروط باش ما تبلوكيك وما غدوزهاش، هادشي معروف. دابا السؤال اللي غادي نرجعوا ليه، نرجع للسؤال ديال لا ماريا، المسالة ديال التسقيف. انا دابا بلا ما نقولوا انتم، دابا السؤال اللي تطرح السي بوبكر، حنا على رئاسة الحكومة غادي نسقفوا. رئيس الحكومة عنده الحق يسقف، عنده الحق يسقف مرحليا ومن بعد يحرر. فينا هو الاشكال؟ اش غيوقع في ملك الله؟ اش غيوقع في ملك الله؟ نحبسوا لهاد المغاربه، نسقفوا لهم واحد العام، واحد 6 شهور، واحد 7 شهور، ومن بعد عاوتاني بحال سديتي وعاود طلقتي، عادي ممكن. ها الاولى. ثانيا، سي أوزين، مجلس المنافسة شنو الدور؟ انا جايك المجلس. ندوه صحفية تيقول بين الحكومات. انا جايك المجلس المقاعسه ماشي المنافسه، انا جاي ليه. لا لا لا، الاجراء الثاني هو هاد اللوبيات الكبار ديال المحروقات. واش عرفتي شنو كنسمعوا؟ يعني الهامش ديال الربح الخيالي. ايوا ما يديروش يد الله شي شوية بواحد ما باش نسميها، راه شركات في اوروبا راه داروا يد الله، نقصوا شوية من الهامش ديال الربح ديالو. غادي نجمع انا هذوك les opérateurs كاملين وغادي نقول لهم اسمحوا لي، عندي الشعب كيتقطع، هذه بلادكم، هادو انتم مستثمرين في هذه البلاد، عاونوا شويه، هبطوا لي من الهامش ديال الربح ديالكم، وغنفرض عليهم يهبطوا الهامش ديال الربح. هاد الثاني. نزيدك الثالث. الثالث حطيناه تما هو التصدير. هو التصدير، الحوت ديالنا كنصدروا 70% فيه، الخضروات ديالنا كنصدروها. دابا عرفتي مشينا بواحد الهاجس، ما بغيناش نحبسوا، وما كاينش اللي بغى يفيقنا. كيسحب لنا حنا واعرين، وحنا كنتجو، كنضيعوا الماء وكنصيفطوا لاوروبا، وكنبيعوا، كنصيفطوا مطيشه بالتنافسيه اللي كنجيوها في اسبانيا، وحنا راه كنصدروا الماء وما عايقينش، وغادي داكشي كيتكاثر وهذاك الشيء كيتردد. اسمح لي لاله ماريا، دابا شحال هذه المطيشه كنا كنصيفطوها، كنصيفطوا الخضرة كتمشي، خصها تكون calibrée في واحد les normes، يعني في واحد المعايير معينة باش كتمشي لاوروبا. دابا راه ولينا كنصيفطوا لافريقيا. اذا فاش كتصيفط لافريقيا لا، ما بقيتيش بنفس المعايير، اذا وليتي تقدر تصيفط كل شيء. اذا ملي ولينا كنصدروا الحوت ديالنا ما ناكلوهش، الخضرة ديالنا ما ناكلوش، اذا اش ولينا حنا في هذه البلاد هذه؟ شنو زعما شنو كنديروا دابا؟ حارقين هنا ولا شنو؟ سمحوا لي، راه كاين مشكل، لا كاين مشكل الاخوان، اسمحوا لي. هذا خطاب، هذا نقاش اليوم عند المغاربة اليوم، خيراتهم ما كيشوفوهمش، لان ولينا كيجيو الحكومة كتقول لك حنا دخلنا كذا 30 مليار ديال الدرهم في التصدير، d'accord، ايوا داك على حساب انهاك والاجهاز على القدرة الشرائية ديال ذاك المواطن. كيفاش بغيتوا هاد المغاربة يثيقوا فينا ويثيقوا في السياسيين؟ كيفاش بغينا نقويو الحب ديال البلاد ديال هاد المغاربة في حبهم وفي التربة ديال بلادهم؟ سمحوا لي، y a un problème، كاين مشكل. شتي ثلاثة ديال الاجراءات لاله ماريا كان يمكن نخفوا على المغاربة بزاف، وغادي تلقى اجراء اخر هو الصندوق مثلا ديال الصناديق. دابا عندنا واحد المجموعة ديال الصناديق، هاد الصندوق ديال التعويض على الكوارث ما عمرنا فعلناهم. هاد الصناديق ديال التعويض على الكوارث، حنا عندنا كوارث متعدده. حنا عندنا دابا شفنا زلزال في الحوز، هما الناس مازالين. انا شفت البارح واحد الصوره، شفتها في واحد الموقع ديال هسبريس، شفت واحد صور يعني مؤلمة جدا، ما تقبلهاش النخوه. ما نقدروش نشوفوا خوتنا المغاربة يعني في ذاك البرد القارس، في هذه الظروف، وفي دوك الخيام. شحال هذه باش داز الزلزال وساهموا المغاربة كاملين، المغاربة كلهم كانوا في واحد الاكتساب وساهموا في هذا الزلزال. ما يمكنش نبقاو نشوفوا هذه الحالة وحالات اخرى. البارح شي واحد من الاخ من نوفيسو صيفط ليا من طاطا واحد الصوره، غادي 30 كيلومتر طلع القبائل لواحد ال village في طاطا، 30 كيلومتر piste تليت 30 كيلومتر. وقال لي واحد المساله تدمي القلب، قال لك حنا الا بغينا نبنيو، الا دينا الياجور، اللي بغى يدي الياجور باش يبني ما كيجي يوصل تما حتى كيتهرس ليه النص ديالو في ديك la piste وفي ديك الطريق. اما البوطه كتوصلهم بضعف الاضعاف ديال الثمن ديالها، حيت باش يوصلها لك خطاف ولا باش يوصلها لك. يعني ها المقاصه الحقيقيه. اش درنا لهاد الناس؟ دابا كنهضروا على المغرب المونديال، مزيان وفخورين به، d'accord، ولكن المغرب المونديال ماشي في هاد الحالة اللي كنشوفوا. غادي نديروا هادشي، راه كنهضروا على اكادير، اكادير راه غتحتضن المونديال، ولكن هي طاطا راه في نفس الجهه. شنو عطيناها؟ مراكش وكذلك الحوزه وحده، شنو عطيناه؟ كيفاش على الاقل غير نقدناه من هذه الكارثة اللي كيعيش؟ هاد لاله ماريا، هاد الصندوق مشيت كنقرا. السي الاخوان كانوا السي دريس والسي الحموش وشي اخوان في البرلمان النواب تقدموا بواحد المقترح قانون. هذا المقترح قانون بغينا نفعلوا ذاك الصندوق، وتصنتوا معايا فاش جيت كنقراه، الشروط ديالو جوج حوايج: اما انا ما فهمتهاش، واما داكشي اللي غنهضر لكم عليه غادي تضحكوا. اش كيقول؟ شنو هما الشروط ديال هذا الصندوق؟ طبعا كتجي واحد اللجنة من المركز، هي اللي كتوقف باش كتحدد، كتوقف على المنطقة باش كتحدد واش la zone elle est sinistrée ولا لا، ياك؟ ثلاثة ديال الارقام باش تكون هاد la zone sinistrée في هذا القانون. اسمع لاله ماريا، اسمع مزيان باش تحكي. عاطين خاص تكون 168 نهار ديال التسونامي، 168 نهار ديال الزلزال، و500 نهار ديال الفيضانات، 500 ساعه، ماشي نهار، ساعه، 500 ساعه. اذا اش كيتسناو منك هذا الصندوق؟ كيقول لكم موتوا غادي نعوضوكم. ما نعوضكم عند الله، العوض عند الله سبحانه وتعالى، ما في حالات ما تعولوش. لا تخر العبات. وهذا الصندوق كلكم كتخلصوا منه، كاع اللي عنده شي سياره، التامين ديال السيارة فيه واحد، ياك السي بوروال، فيه واحد النسبة كتمشي ديال التامين، كتمشي لذاك المكتب. زين. العبات. زين لك.